इसके बाद दावत दूंगा शरीक मुसाबका रोल नंबर 107 को वो आए अपना इम्तहानी लिफाफा उठाकर मुंसिफिन हजरात को दें और स्टेज पर तशरीफ ले जाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق قوله الحق وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون وأن أقيموا الصلاة فاتقوه وهو الذي إليه تحشرون وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق قوله الملك وله الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. بسم الله الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. بسم الله الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره
سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا آلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله العظيم صدق الله العظيم ये थे शरीक मुसाबका रोल नंबर 107 जिनका नाम मोहम्मद अदनान बिन अकबर हुसैन है। ये मोहतरम जनाब खाली नसीमुल्लाह साहब दामद बरकातुहू की दरगाह से ताल्लुक़ रखते हैं।